بزاف ديال الناس كيدوز عليهم النهار كيلقاو في الاخير ما داروا والو. عندي لك افكار بسيطة باش تنظم وقتك. باش تنظم وقتك خاصك تبدا اولا بكتابه المهام ديالك في الدفتر او مذكره. تنظم وقتك خاصك اولا تبدا تكتب في المذكرة او الدفتر المهام ديالك. ملي كتشوف كلشي قدامك مكتوب، الدماغ ديالك كيرتاح وكيعرف منين يبدا. وزيد استعمل الحاسوب ولا الهاتف باش التكنولوجيا تقدر تعاونك بزاف. ومن بعد ما تنساش دير شي لحظات صغارين ديال الراحة، بحال مثلا كاس صغير ديال القهوة اللي يعاونك في التركيز ويعطيك شوية ديال النشاط باش تركز في الخدمة ديالك، وجلسه خفيفة مع الاصدقاء في المقهى. وهكا كتنظمي وقتك بطريقة زوينة وكتحسي بالراحة. السلام عليكم.